عندنا طفل اسمه عباس، طفل ما عاش طفولته لحد هسه بسبب المعاناة اللي يعيشها، ويكسر قلبك من تشوفه شلون يباوع على باقي الأطفال. عباس روحه كانت معلقة بالطوبة، ومنيته كان يقدر يلعب، لكن لا اعتراض على حكم الله. شنو تحب تصير؟ امشي. تمشي؟ ومصور.